السلام عليكم الخوت، اليوم جبنا لكم واحد الشال ديال الامارات كيجي على هذا الشكل هذا. هذا عاد داخل جديد، كيدخل جا بالعقيق وداخل فيه شوية الموزون. غادي ندوزو معكم اللوينات ديالو. بسم الله. كاين هذا اللون تيجي كاين bande كتجي صغيرة و bande عريضه، انا غادي نوريها لكم في وسط الفيديو ان شاء الله. كاين هذا اللون دائما الارض كحلة. كاين هذا اللون bleu roi وجا فيه العقيق بال beige doré، كيجي عاطي واحد النظرة زوينة. كاين هاد الشيبي، وكاين هاد الكحل بالخضر بترولي، هذا هو اللي فيه ال bande عريضة. وكاين هاد البيج، كاين ال gris، وكاين البيج مفتوح شوية، كاين هاد الكحل بالموف، وكاين هاد ال rose cachemire بال mauve، كاين هاد الكحل بال orange والخضيضر، كاين الكحل بالبيج ترابي واحد ال nude، وكاين هاد الكحل بالياجوري وداخل فيه ال camel، كاين الكحل بال grenat، سمحوا لي كيجي على هاد الشكل، وكاين الكحل بال doré beige doré، كاين beige بال marron، واخيرا كاين هاد ال beige بال orange وداخل فيه شوية ديال الياجوري. هادو هما اللوينات اللي كاينين فيه. اللي بغى يتواصل معنا، اللي بغى شي حاجة بالجملة مرحبا راه كاين العدد، واللي بغى شي حاجة بال détail ما عليه الا يسكريني الموديل واللون اللي بغى يصيفطوا لينا ان شاء الله نتواصلوا معكم. والسلام عليكم.